بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها خير الدنيا والآخرة وتعظم بها لنا الأجر والثواب يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم يا من أمرتنا بالصلاة على نبيك الكريم، نسألك بكل اسم هو لك أن تنزل علينا في هذا اليوم المبارك بركات من عندك تغنينا بها عمن سواك. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك تترزى على حبيبك المصطفى. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. فصل على محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير البرية ونور البشرية وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطيرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد بعدد من صلى عليه وصل على محمد بعدد من لم يصل عليه وصل على محمد كما أمرت بالصلاة عليه
وصل على محمد كما تحب أن يصلى عليه وصل على محمد كما تبغي الصلاة عليه اللهم يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك ورضوانك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين سيدنا محمد رسول رب العالمين الشاهد البشير السراج المنير اللهم أبلغ نبينا وحبيبنا محمدا منا أفضل السلام وأكمل التحية في هذا اليوم المبارك وفي كل ساعة وحين اللهم إنا نسألك بحق صلاتنا عليه أن تغفر لنا ذنوبنا وأن تصلح لنا أمورنا وأن تكفينا هم الدنيا والآخرة وأن تقضي لنا الحوائج كلها اللهم فرج هموم المهمومين ونفس كربات المكرومين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها خير الدنيا والآخرة وتعظم بها لنا الأجر والثواب يوم القيامة يا رب العالمين اللهم يا من أمرتنا بالصلاة على نبيك الكريم نسألك بكل اسم هو لك أن تنزل علينا في هذا اليوم المبارك بركات من عندك تغنينا بها عمن سواك اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك تترزى على حبيبك المصطفى اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام
فصل على محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير البرية ونور البشرية وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطيرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد بعدد من صلى عليه وصل على محمد بعدد من لم يصل عليه وصل على محمد كما أمرت بالصلاة عليه وصل على محمد كما تحب أن يصلى عليه وصل على محمد كما تبغي الصلاة عليه. اللهم يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك ورضوانك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين سيدنا محمد رسول رب العالمين الشاهد البشير السراج المنير. اللهم أبلغ نبينا وحبيبنا محمدا منا أفضل السلام وأكمل التحية في هذا اليوم المبارك وفي كل ساعة وحين. اللهم إنا نسألك بحق صلاتنا عليه أن تغفر لنا ذنوبنا وأن تصلح لنا أمورنا
تكفينا هم الدنيا والآخرة وأن تقضي لنا الحوائج كلها. اللهم فرج هموم المهمومين ونفس كربات المكرومين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها خير الدنيا والآخرة وتعظم بها لنا الأجر والثواب يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم يا من أمرتنا بالصلاة على نبيك الكريم نسألك بكل اسم هو لك أن تنزل علينا في هذا اليوم المبارك بركات من عندك تغنينا بها عمن سواك. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك تترزى على حبيبك المصطفى. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. فصل على محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير البرية ونور البشرية وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على
إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد بعدد من صلى عليه وصل على محمد بعدد من لم يصل عليه وصل على محمد كما أمرت بالصلاة عليه وصل على محمد كما تحب أن يصلى عليه وصل على محمد كما تبغي الصلاة عليه. اللهم يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك ورضوانك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين سيدنا محمد رسول رب العالمين الشاهد البشير السراج المنير. اللهم أبلغ نبينا وحبيبنا محمدا منا أفضل السلام وأكمل التحية في هذا اليوم المبارك وفي كل ساعة وحين. اللهم إنا نسألك بحق صلاتنا عليه أن تغفر لنا ذنوبنا وأن تصلح لنا أمورنا وأن تكفينا هم الدنيا والآخرة وأن تقضي لنا الحوائج كلها. اللهم فرج هموم المهمومين ونفس كربات المكرومين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين.